غادي نخليه يتحار شويه وغنزيدو الماء الكافي وغنسدو عليه حتى يطيب. بعد ما خرجنا الدجاج من المرقه وخلينا حتى برد وفرتكنا على هذا الشكل. ودابا غنزيدو واحد 6 البيضات للمرقه ديالنا. نقص البطاط راسه مع التحريك، نزيدو نضيف البيض مع التحريك ونبقاو نحركو حتى تعقد لينا المرقه. وغادي نبقاو نحركو هاد لاصوص حتى تعقد. ودابا غادي نحمر اللوز في الفران كله على الطريقه ديالو. كانت الطريقه ديالو كنسلقوه ويقليه، حنا بغينا نستافدوا من القشره ديالو غنحمروه في الفران ومن بعد نطحنوه. خليكم معنا ومن بعد تبقى نحركوها على هذا الشكل. نديرو اللوز غنديرو تقطيع الدجاج ندير طبقه اخرى تاع الدجاج
غادي نضيفو داك الصوص لي شاف. هو الشكل النهائي ديال البسطيله ديالنا. نتمنى انه تعجبكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش اللايك، واللي متابون عندي تابون عندي، وشي كومونتير زوين، وبالصحه والراحه.